أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يراه. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. اقرأ همزة قاف زेर اقرأ همزة زबर را. اقرأ झटका दे के पढ़ना है. اقرأ باسم ربك الذي خلق. باسين زेर बिस मीम زेर मी. باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. عين زبر ع لام زبر لا على قاف دو زير قن علق وقف علق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. همزة كاف زبر أكرا زبر را. أكره ميم بيشمو. أكرم وقف أكرم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم. عين لام زبر علم زبر لا علّه ميم زبر ما. علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. عين لام زبر علم زبر لا علّه ميم لام زبر مل علم مزنون زير إن سين زبر ألف سا إنسا نون زبر نه إنسان. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. لام زبر له يا طا زبر يط لا يط. غين كري زبر غا لا يطغى. إنسان ليطغى. الرأى همزة را زبر الرا زبر الرا. همزة كري زبر الرأى. ها سين پیش هست.
الرآه غين زبر تغ نون خڑی زبر نا تغنا الرآه استغنا إن إلى ربك الرجعى راجيم پیش رجعين خڑی زبر رجعى أرأيت همزة زبر را زبر أرى همزة يا زبر أي أرأي تا لام زبر تل لام زبر له أرأيت له زال يا زير زي أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى صاد لام زبر صل لام خڑی زبر لا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى باتا زير بالتقاف زبر تق بالتق واو خڑی زبر و بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى واو زبر و تا زبر تا وتا واو لام زبر ول لام خڑی زبر لا وتولى كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا نون سين زبر نسفع زبر فه نسفع عين ميم دو زبر عم لنسفعا بالناصية با نون زير بن نون زبر ألف نا بالنا صاد زير صي يا زبر يا بالناصية تا زير تي بالناصية وقف بالناصية كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية سين زبر س نون دال زبر ند سند عين زال پیش عز زال زبر ز سندع الز با زبر ألف با نون زيني زباني يا زبر يه زبانية تا زبر تا زبانية وقف زبانية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب واو قاف زبر وقت تا زبر تا وقت رابع زيرب واقترب كلا لا تطعه واسجد واقترب